بمناسبة اليوم العالمي للمرأة، فكنتمنى لجميع نساء العالم السعادة والصحة وأي حاجة كيتمناوها في حياتهم تحقق. كل عام ونساء العالم بألف خير. كنحس بالفخر وكنحس بالقوة وكنحس بأنني كنحس بالقوة اللي ما كنتش عارفها عند النساء قبل، اللي دابا ملي ولات عندي بناتي عاد وليت كنعرف شناهي المجهود اللي كديرو المرأة في حياتها مع البنيتات مع الخدمة مع بزاف ديال الحوايج.